السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. شكرا. أهلا أهلا بك. بارك الله فيك. أهلا وسهلا إلى بيتي. بارك الله فيك. تفضل تفضل، اجلس اجلس. ما شاء الله ما شاء الله، كيف حالك؟ بخير والحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله. وكيف أسرتك؟ كلهم بخير والحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله، أهلا وسهلا. شكرا. طيب، ماذا تشرب إن شاء الله؟ ماذا عندك؟ والله عندي أشياء كثيرة. عندي قهوة، وعندي شاي، عندي بيبسي، وفي عصيرات، عصير تفاح، عصير تفاح، عندي عصير fruit punch، عصير المشكل، تحب هذا؟ أو عندي عصير برتقال، وعندي هذا جيد كمان، هذا عصير تفاح مع كرز، تفاح مع كرز. وكمان عندي شاي، في أشياء كثيرة، ما أدري أي شيء تحب أن تشرب. أحب الشاي أخضر، هل عندك شاي أخضر؟ نعم في شاي أخضر، عندي شاي أخضر. طيب. نجرب هذا؟ نعم. شاي أخضر؟ نعم. طيب ما شاء الله، يلا الشاي. وهذا تريد الشاي بالنعناع؟ ما هذا؟ نعناع، هذا العرب دائما يشربون الشاي بالنعناع، هذا يعني طعمه جميل جدا. صح؟ نعم، جرب. طيب جرب. لا تفضل، هذا لي. وهل عندك سكر؟ نعم، لحظة لحظة نحط الماء. طيب. يلا بسم الله بسم الله. والآن عندنا سكر وعندنا حليب. تريد شاي بالحليب أو بدون حليب؟ حليب. أريد بدون حليب. لا تريد حليب؟ لا أريد حليب. طيب سكر، كم سكر تريد؟ ملعقة واحدة بس فقط؟ ملعقة واحدة فقط، نعم. طيب نص هذا ملعقة كذا؟ نعم كامل كامل. وأنا مثلك ملعقة واحدة. ما شاء الله. يلا ما شاء الله. أهلا وسهلا يا عبد الرحمن. شكرا. كيف حالك؟ بخير الحمد لله. كيف الشاي؟ جميل ها؟ كويس. طيب طيب. أنا قلت لك يعني الشاي بالنعناع شاي جميل. العرب يشربون الشاي، العرب يشربون الشاي في الصباح وفي النهار وفي الليل، طول اليوم يشربون الشاي، يحبون الشاي كثيرا، خصوصا الشاي بالنعناع. يلا يا شيخ اشرب اشرب اشرب. أهلا وسهلا. أهلا بك، كيف حالك؟ كيف حالك؟ الحمد لله. ما شاء الله. وكيف أنت؟ طيب طيب الحمد لله. شرفتنا يا شيخ إلى البيت. أنا مسرور جدا أنت جئت إلى بيتي. انتهيت الحمد لله. إن شاء الله يشرب كمان يا شيخ. لا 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 لا، اشرب، لازم تشرب كمان يا شيخ، لازم تشرب كمان. جميل هذا. وقوش مؤمن تيا داتي سنك ميديسن. يلا تفضل تفضل. Hello? Yeah. No, by my friend Muhammad here. What? Okay, I'm coming now, coming now. يا شيخ، ايش في؟ لازم اخرج الان. خيرا ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام.